يا أهلين وسهلين، أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات الزبدة. وفي اللغة الزبدة هي أفضل الكلام وخياره وخلاصته، وده اللي هنحاول نقدمه إن شاء الله في الزبدة، إن إحنا هنجيب مواضيع تهمكم وممكن كتب وهنطلع منها الزبدة لحضراتكم. إحنا في شهر يناير، الشهر ده مشهور دايما إنه شهر التخطيط والتغيير للأفضل والمستقبل الواعد المشرق. كلنا للأسف في أول يناير مع الروقان بتاع ليلة راس السنة وإحنا قاعدين كده بنقول أنا لازم أتغير، لازم يحصل تغيير، والدوبامين عندنا بيبقى يعني عالي جدا، وبنفكر إن إحنا ممكن نعمل حاجات كتيرة وبنخطط ليها الحقيقة. لكن للأسف ده بيقابل معظمنا إن الخطط مهما كانت محكمة وواقعية ومدروسة ما بنعرفش نحققها. ده ليه؟ ممكن ما يكونش عيب في الخطة، وممكن يكون عيب في الخطة حقيقي يعني. بس أنا مش جاي المرة دي أكلمك عن التخطيط، لأن الموضوع ده قتل بحثا، وممكن لو حبيته بعد كده نتكلم فيه يبقى فيه فرصة نناقشه. لكن أنا جاي أكلمك هي ليه الخطة ما بنعرفش ننفذها. قبل ما نقول ليه الخطط ما بنعرفش ننفذها أو ما بتنجحش في الآخر إنها تتحقق، هقول لك على قصتين أو موقفين. القصة الأولى إن إحنا تخيل كم مرة حصل ده معاك، إنك تبقى جاي من الشغل تعبان، كان عندك حاجات كتير ولسه عندك حاجات كتير محتاج تكملها، وخلاص يعني إحنا اليوم قرب ينتهي، وعندك مثلا عيد ميلاد صديقك أو حد عزيز عليك المفروض تكلمه وتقول له كل سنة وأنت طيب، او مثلا كنت مشترك في برنامج او ويب سايت ترايل سبسكريبشن ومحتاج تكنسله لانك خلاص ما بتستفدش بيه الحقيقه، وقررت انك هيبقى عبء مادي عليك انك تكمل فيه ومحتاج تكنسله. حاجه سواء المكالمه او تغيير الاشتراك حاجه بتاخد ثواني، وبتقول استحاله ان انا استعملها، دي حاجه مش هتاخد مني، يعني همسك الموبايل في ثانيه هخلصها. ولكن بيحصل ان بتعدي الساعه 12 تلاقيك ولا كنسلت السبسكريبشن واتحسب عليك الشهر الجديد، انت راجل مش جدع، ولا كلمت صديقك واليوم عدى والوقت اتأخر انك تكلمه، ومع انك كان عندك وقت، يعني مقارنة بالفعل فانت كان عندك وقت في اليوم. ده بيحصل ولا لا؟ اكتبوا لي تحت لو ده شايفينه بيحصل معاكم او حصل معاكم قبل كده ولا لا. ده اول موقف. الموقف التاني، تخيل انك واخد اجازة مخطط لها بقالك فترة مع اسرتك، وانت طالع الاجازة دي لقيت ايميل جالك من الشغل بيقول انك مفروض تكتب ريبورت حالا عن حاجة مهمة جدا في الشغل، ورسالة من صديق بيقول لك لو سمحت كلمني أنا محتاجك. طبعا الشغل تأثيره ممتد، والصديق ده عشرة وانت في رحلة خلاص مسافر. قول لي هتعمل ايه في الموقف ده؟ حقيقي عشان نعرف نعمل ايه في الموقف ده احنا محتاجين نشوف الفيديو ده، وفي آخره هنعرف ازاي نتصرف مع المواقف دي ونهيئ لها المناخ الكويس للتخطيط، مش ازاي نخطط لها. لو عايز تعرف تابع الفيديو ده وهنشوف ازاي نهيئ عقلنا وروحنا للتخطيط السليم. يلا بينا. اهلا بيكم. طيب احنا النهارده عشان نناقش موضوع ازاي نهيئ مخنا للتفكير والتخطيط السليم، هنجيب الزبدة من كتاب جميل جدا اسمه Getting Things Done لديفيد ألين، او ازاي ننجز الاشياء. الكتاب ده جميل جدا ومتطرق لبعد مختلف عن البعد بتاع التخطيط، وشايف حاجة مش دايما الناس بتفكر فيها. الناس كلها بتفكر دايما انا ازاي اخطط. طب هل انت عقلك جاهز للتخطيط؟ لان احنا عقلنا في حاجة اسمها المنتال باندويتس. الباندويتس ده يعني اللي هو فاضل قد ايه في دماغك متاح للتفكير بعد بقى في حتت كتيرة مشغولة بالمشاكل والمسؤوليات والحاجات اللي مضايقاك والحاجات اللي محققتهاش. كل الحاجات الطبيعية اللي احنا بنقابلها دي بيفضل بعض المساحات الصغيرة فاضية ان احنا ندخل فيها حاجة، روم ان احنا نفكر تاني وندخل عليها افكار جديدة تاني ونخطط. فغالبا لو مخك مشغول والباندوتس ده قليل مش هيعرف يستقبل. وهي حاجة عاملة زي الاشارات بتاعة البث، يعني يقول لك خلاص الشبكة مليانة، الشبكة وقعت. انت فعلا لو مخك كله مشغول مش هيبقى فيه مكان في الباندوتس ده انه يبتدي يخش فيه انك تفكر في حاجة او تخطط لحاجة جديدة. وبعدين هو السؤال، يعني انت الفكرة الكويسة ممكن تيجي في قد ايه؟ انك تحس ان حد بالنسبة لك ملهم
ده ممكن ياخد منك قد ايه؟ الكلام ده ما بياخدش وقت، ممكن تيجي في ثانيه. انت ممكن تقابل حد في اسانسير لمده 30 ثانيه يطلع ما بينكم شغل، او يكتشف فيك بوتنشال، او يكتشف انك عندك امكانيه لتحقيق حاجه وتعمل بيه حاجه ممكن تغير حياتك. فهي المشكله يعني الحقيقه مش في الوقت، هي المشكله ساعه التخطيط، او ساعه ما جت الفرصه دي انت عقلك كان مهيأ لها بشكل عامل ازاي. ديفيد آلن في الكتاب بتاعه قال ان احنا عشان نهيئ دماغنا للتفكير هنستخدم 5 خطوات مهمة جدا. ال5 خطوات دي هيأهلوا دماغك لحالة الروقان العقلي اللي هو كن كالماء. عايزين هنا يبقى صافي ورايق، زي ما بيحصل عندك في ليلة راس السنة اللي بتفكر فيها في البدايات الجديدة، والدوبامين زي ما قلنا بيبقى عالي، وفيه حالة كده من الايه انك انا عايز اعمل حاجة، في حاجة هنقدر نحققها. فالكتاب هنا بيتكلم انك ازاي تفضي دماغك وتخليه رايق جدا انه يبتدي ينفذ الخطط دي. اول خطوة في ال5 خطوات اللي اتكلم فيها ديفيد آلن هي اسمها الكابتشر او الكولكت، انك بتجمع كل الحاجات اللي شاغلة دماغك من مسؤوليات ومشكلات وكل حاجة انت محتاج تحققها. طيب انا بعد ما جمعتها هعمل فيها ايه؟ والله بيقولك انك هتحفظها في حاجة شبه الاكسترنال هارد ديسك كده. ازاي اكسترنال هارد ديسك؟ والله انت هتجيب الحاجات دي هتكتبها وهتدونها بالشكل اللي يعجبك بقى، تكتبها في بلوك نوت، تحطها على درايف، تحطها في الموبايل في نوت. المهم انك تطلعها من دماغك وتبتدي تكولكت كل الحاجات وتمسكها. يجي حد يقول لي انا دماغي كمبيوتر، الصراحة لا، ما بيحصلش ده. ساعات كتير دماغنا بيخوننا من الضغط الكتير وان احنا بنحشي فيه حاجات كتير. ماشي، دماغك كمبيوتر، بس تعالى نعمل له باك اب. حاجة مهمة جدا لازم تعرفها، ان دماغك مش معمول ان هو يخزن، هو معمول عشان يصنع افكار مش يخزن افكار. فبالتالي ما تهلكوش قوي بان هو يبقى اداة تخزين، لا احنا عايزينه يبقى فاضي عشان يفكر ويبدع ويبتكر. ديفيد آلن بيقول حاجة مهمة جدا، بيقول ان المخ باد ستورج ديفايس، ما بيحفظش الحاجات بشكل كويس، فلازم نستخدم حاجة تانية تخلينا نخزن فيها. انا لما خزنت الحاجات دي هي بتطلع من حاجة في مخك اسمها الاوبن لوب. الاوبن لوب هو المكان اللي موجود في مخك اللي فيه لسه المشكلات اللي ما اتحلتش والحاجات اللي ما خلصتش، كل دي اوبن لوبس مفتوحة، لسه مواضيع ما اتقفلتش، مشاكل ما انتهتش، حاجات انت لسه محتاج تحققها. فانا محتاج الاوبن لوب دي اخد منها الافكار وافضيها واحطها في ستورج ديفايس. مهم جدا في الستورج ديفايس دي ان انا اعرف ارجع لها تاني. يعني ما تقوليش بقى ان انا احط الحاجات دي في نوتة واسيبها في بيت جدتي، ولا احطها في موبايل وفرمت الموبايل، او في كمبيوتر قديم ما بيشتغلش. لا، لازم تبقى اعرف ارجع لها تاني، لان انا بخزنها عشان احفظها، بشيلها من مخي في مكان عشان احفظها بشكل جيد مش اضيعها. وبدل ما نعمل تو دو ليست كبيره ونقعد كل شويه لازم نعمل كذا ونعمل تشيك وبتاع، لا احنا نبتدي ننقل ان تبقى حاجات قابله للتنفيذ. وده هينقلنا لمرحلة مهمة جدا، هي مرحلة الكلاريفاي. لازم هبتدي أتعامل مع الحاجات اللي خزنتها دي وأشوف إن هي قابلة للتنفيذ ولا لأ. وفي الموضوع ده هستخدم قاعدة ال2 minutes. إيه قاعدة ال2 minutes دي؟ قاعدة ال2 minutes دي بتقول لك أنت شوف الحاجات اللي أنت دونتها لو قابلة للتنفيذ، لو هتاخد دقيقتين أو أقل ابتدي نفذها على طول. يعني حاجة بسيطة زي هدفع فاتورة، هعمل مكالمة سريعة أقول لحد نتيجة حاجة، كل الكلام ده اعمله بسرعة ما تأجلوش، وكده يبقى أنت بتشيل من على نفسك حاجات كتيرة من المتراكمة عليك. لو حاجة أكتر من دقيقتين هنعمل فيها إيه؟ والله تشوف حد مثلا بتثق فيه ويخليه يعملها لك، يعني بتعمل عملية ديليجيشن، إنك بتفوض حد إنه يعمل لك الحاجة دي، بس لازم تكون بتثق فيه. أو تبتدي تقسم الحاجة الأكتر من دقيقتين دي لأجزاء صغيرة تتنفذ، بس ده برضو لازم تبقى الخطوات اللي بتتكلم عليها دي قابلة للتنفيذ، يعني حاجة ملموسة، مش حاجة لسه تفكير أو حاجة جاية في بالي أو فكرة أو خاطرة. لا، حاجة هتتنفذ، مكالمة هتتعمل، ريبورت هيتكتب، حجز هيتم،
كتاب هتبتدي تكتبه، حملة تسويقية هتبتدي تشتغل فيها، هتطلع منها الحاجات اللي ممكن تنفذها. والله ان انا ابتدي اسحب فلوس، اجنب فلوس في البنك علشان اعمل بيزنس. حاجات ممكن تتنفذ وملموسة. لو حاجات غير قابلة للتنفيذ بقى، حاجات اللي هي في المخ كده بقى بتلعب، هنعمل ايه؟ والله هيبقى عندنا كذا نوع. اول نوع هنسميه تراش، اللي هو يعني في ماذا كنت تفكر يا اخي؟ حاجه لا انا ازاي فكرت في الموضوع ده، ملوش لازمه خالص ولا هينفعني دلوقتي. الحاجه التانية ريفرنس، والله الموضوع ده حلو بس يعني خليه على جنب دلوقتي، هنشوف هنعمل فيه ايه، بس خليه عندي مرجع مهم، حاجه ممكن تفيدني بعد كده. النوع الثالث هو someday maybe، والله ده حاجه ممكن اعملها بعد كده. والله someday ممكن اعمل محل يعمل رز بلبن بالبيستاشيو، اعمل حاجات فيها اختراعات، اتعلم صيني والله ينفعني مثلا في التجاره. حاجات someday او maybe، والله حلوه، بس يعني في يوم ما اخر سنفكر في هذه الخاطره الجميله. وانت بتعمل الحاجات دي لازم وانت بتعمل لها الكلاريفيكيشن او التوضيح بعد التخزين انك تحفظها باولويات. يعني اهم حاجه فالاقل اهميه فالاقل اهميه، عشان لما تيجي تنفذ بالترتيب تاخد الحاجات الاهم الاول وبعد كده تنزل في الحاجات الاقل اهميه. المرحله الثالثه ودي اسمها اورجنايز، وديفيد ألين في الكتاب بيقول في المرحله دي put it where it belongs، يعني حطها في المكان اللي بتنتمي ليه. وهو قسم التقسيمه بتاعه الاورجنايز دي ل5 حاجات. اول حاجه بروجكت، ودي حاجه بتحتاج كذا خطوه عشان ننفذها، زي اجازه عائليه، هتفتح بيزنس، هتعمل برزنتيشن، ممكن لو هتعمل دايت. تاني حاجه نيكست اكشن، اللي هو لو طالع رحله، مثلا هتكلم شركه السياحه، هتحجز، مثلا هتعمل بيزنس، هتجنب له فلوس. الحاجة الثالثة waiting for، هي مهام ناس تانية بتعملها وانت مستني الرد عليها علشان تكمل. زي مثلا انك عندك ريبورت كبير بتجهزه، بس فيه والله جزء مفروض يعمله زميلك مبني عليه اللي انت هتكتبه، انت مستني الريبورت اللي هيخلصه زميلك ده عشان تبتدي تبني عليه وتعمل الريبورت الكبير. او مستني رد مديرك على حاجة انت المفروض تعملها، فهو يعني خطوة ولكن انت مستني حد هيرد عليك عشان تبتدي تنفذها. ده برضو تصنيف مهم. التصنيف الرابع اللي هو كالندر، اللي هي المهام المرتبطة بوقت ولازم تتعمل فيه. زي مثلا لو عندك ميعاد دكتور الساعة 6، عندك ميعاد محاضرة الساعة 8، حاجة لازم تخلص يوم 21 في الشهر، حاجة لازم تدفع، حاجة مرتبطة بتاريخ. الحاجة الخامسة اللي هي السام داي أو الميبي، اللي هو حاجة أنا ممكن أعملها بعد كده، ممكن نجربها في المستقبل، هتعلم لغة جديدة، هعمل حاجة مبتكرة محدش عملها قبل كده، ابتدي برضو دي احطها ككاتيجوري وتصنيف وانا بعمل الاورجنايز. الخطوة الرابعة بقى اسمها ريفلكت، ان انا لازم دايما اراجع باستمرار كل اسبوع اللي انا خزنته بناء على الكاتيجوريز اللي اتكلمنا عليها في الخطوه اللي فاتت. لازم ابتدي اشوف ايه خلص وايه لسه ما خلصش، واللي خلص ابتدي اشيله من لستة المهام بتاعتي. ولازم كل اللي اتخزن كل اسبوع اعمل له كلاريفاي، لازم ارجع للخطه بتاعت كلاريفاي واشوف ايه اللي خلص فيه، ايه اللي فاضل فيه، طب في حاجات قابله للتنفيذ ولا حاجات مش قابله للتنفيذ، وصلت لايه فيه، وابتدي افصصه واعرف كل اسبوع انا وصلت لايه. لان انا برضو لو عندي خطه كويسه وابتديت اروق دماغي وافضيها وابقى كون كالماء وكل الحاجات الحلوه دي، لو ما رجعتش هبتدي اتوه، هتبتدي الحاجات تتراكم عليا ويبقى كده كاننا ما عملناش اي حاجه، وهيرجع تاني المخ الباندوتس بتاعته هتقل والاوبن لوبس هتزيد، ويبقى كده احنا بوظنا الدنيا خالص والارسال هيروح. النقطه الخامسه او الخطوه الخامسه والاخيره هي في الحقيقه اصعبهم وابسطهم، اللي هي مرحله التنفيذ بقى، الانجيجمنت، اللي هي مرحله دوت، اللي هو اعملها بقى، اعمل الحاجة خلص اللي فاضل، خلص اللي انت كنت مخطط له وفضيت دماغك وخزنته، وكل التهيئة دي
دي مرحله بقى التنفيذ. المرحله دي بتعتمد على 4 حاجات. اول حاجه هي السياق، ان انا اشتغل الحاجات المناسبه للمكان والوضع اللي انا فيه دلوقتي. يعني ما ينفعش افكر في حاجات غير قابله للتنفيذ. ما ينفعش اكون بره البيت، مسافر في بلد غير بلدي، واقول لا انا ببتدي بقى ان شاء الله هفتح بيزنس في ايطاليا، هفتح بيزنس في الصين. لا، ما هو مش هينفع، يعني حاجه غير مواتيه للوضع. مثلا لا قدر الله انت تعبان، تقول لا انا لازم ابتدي اروح الجيم دلوقتي، انا تعبان بموت بس لازم اروح الجيم. ده طبعا غير مناسب. يبقى اول حاجه السياق، لازم تختار الحاجه اللي السياق بتاعك دلوقتي تقدر تعملها. الحاجة التانية، اشتغل على حاجة الوقت المتاح موجود ان انا اخلصه. يعني ما اجيش في حاجة خلاص مثلا قبل ما اروح من الشغل ب5 دقايق اقول انا هقعد بقى اعمل ريبورت جديد، هعمل بروبوزل لحاجه جديده في الشغل، انا في فكره جميله جات لي. ما تزنقش نفسك في الوقت وتقول والله لا انا عايز اعمل حاجه مبتكره. لا، يبقى لازم تختار وقت يكون عندك اتاحيه في الوقت، عندك سماحيه في الوقت انك تبتدي تقدر تنفذها، عشان ما تكروتش وتضغطش وده برضو يرجع تاني يتملى ويبقى كون كالماء راحت في داهيه. مش عايزين ده يحصل. الركيزه الثالثه اللي المفروض نشتغل عليها هي الطاقه. طيب الطاقه، مفوق والدنيا رايقه والدماغ رايق والدوبامين في السماء، خلينا بقى في الحاجات الإبداعية والتخطيطية والحاجات التي لم يأتي أحدا من قبل مثلها. نايمان خالص وموخم والعملية داون والدوبامين راح في الباي باي، يبقى خليك في الحاجات الروتينية اللي هي معروف أولها من آخرها وهنخلص فيها. ما تجيش وانت نايمان وقاعد كده مش طايق الدنيا والحاجات كلها فوق دماغك تقول أنا هأبدع دلوقتي. لا، مش هينفع. خليك في الحاجات الروتينية، مفوق والدنيا جميلة، ابدع يا سيدي وروق واعمل اللي انت عايزه. اخر بقى ركيزه هنشتغل عليها هي الاولويه. ان انت لازم تنفذ الليست اللي انت عملتها دي بناء على اولويات، عشان انت لو حطيت حاجات بناء على الهوى او بناء على السهوله يبقى انت كده هيحصل دروب وهيبقى في عدم توازن في تنفيذك للخطط. يبقى يا فرحتي عندي خطه محكمه وعندي دماغ رايق، لكن بنفذ حاجات تافهه في الاول وبسيب الحاجات المهمه للاخر، يبقى كده كاني ما عملتش اي حاجه. فمهم جدا اخر ركيزه اللي هي الاولويه. طبعا ديفيد ألين في اخر الكتاب، ودي حاجه مهمه جدا، اتكلم على الصعوبات والتحديات اللي ممكن تواجهنا واحنا بننفذ حاجه زي كده، لان طبيعي ان اي حاجه بننفذها مش هتكون يعني بمنتهى السهوله والسلاسه دي، لازم في تحديات هتقابلنا. واتكلم عن 4 تحديات مهمه جدا. اول حاجه انك تبقى overwhelmed by inputs، ان انت عندك المدخلات بقت كتير قوي وبقت خلاص مش قادر تركز تعمل ايه. حلها ان انا ابدا بالحاجات اللي ضغطاني قوي الاول وحاسس انها يعني محتله من دماغي مساحه كبيره، وابتدي احققها وبعد كده اوسع الدايره واحده واحده. ونصيحه زبدويه، غلس على نفسك. انك تغلس على نفسك دي احسن طريقه انك تحقق بيها الحاجات، وهنتكلم بعد كده شويه برضو الغلاسه ممكن نعملها ازاي. تاني حاجه ممكن تقابلنا من تشالنجز ان احنا فولي بيهايند اون ريفيوز، ان احنا يبقى عندنا مشكله ما بنعملش ريفلكت وما بنراجعش الحاجات اللي احنا قلنا المفروض نراجعها. دي حلها انك تحدد وقت صارم للمراجعه، ما تستغناش عنه، لانك لو ما راجعتش هيبقى عندك بقى دبل ليرد وباللوبس هتكتر الحاجات اللي انت حاططها والحاجات اللي ما تراجعتش والحاجات اللي ما اتنفذتش. يبقى كده احنا ما حلناش المشكله، احنا كده زودناها. تالت حاجه هتقابلنا هي السيستم اوفرلود، ان خلاص دماغي ما بقاش مستحمل اي حاجات تخش عليه جديده، عامل زي ازازه الميه كده لما بتتملى للاخر تفتح الحنفيه عليها خلاص بتبتدي تطرد كل حاجه. الموضوع ده نحله ازاي؟ ان احنا نبسط شويه الليست ونخلي المهم بس يبقى موجود، بس نحافظ على الروقان والنقاء بتاعه كون كالماء اللي اتكلمنا عنها قبل كده. اخر حاجه ممكن تقابلنا هي التسويف، ان احنا بنبقى محبطين فبنسوف ما بنحققش الحاجات. هنعمل ايه؟ هنقسم التاسكات لحاجات اكتر تكون قابله للتنفيذ، بحيث انها اشوف النتيجه بتاعتها على طول بنفذها خلاص بتتشال من على الليست. مش حاجات بقى مفتوحه ولسه هقعد افكر فيها، لا، حاول تقسم التاسكات لحاجات قابله للتنفيذ بسرعه تقدر تتعمل، تقدر تحس انك شلت من عليك حاجه. لو بتقابلوا مشكله التسويف دي قولوا لنا تحت انتوا ازاي يعني بتتعاملوا معاها، وازاي ممكن تتغلبوا على التسويف ده وقد ايه بيضركم. ممكن نتكلم عنها بعد كده لطرق جميله جدا ان احنا نقدر يعني نتغلب على موضوع التسويف ده. احنا كده
ناقشنا كل الكلام اللي قاله ديفيد ألين في الكتاب، ان احنا ازاي مش مهم بس التخطيط الكويس، المهم ان دماغنا يبقى مستعد للتخطيط ده، يبقى منظم، يبقى كل حاجة فيه واضحة. بقلل الاوبن لوبس اللي مفتوح فيها مشاكل ومهمات لازم تتعمل. واهم حاجة نفضي الدماغ، نديله باور، ونعرف مهم جدا ان الدماغ مش مكان لتخزين الافكار، هو مكان لصناعة الافكار والابداع. ربنا ادى عقلنا قدرات عالية جدا ان احنا نستخدمها، ان احنا نعمل حاجات اكتر من التخزين. التخزين ممكن نستخدم له بدائل تانية كتير، اهم حاجة ان نديله الباور ونديله المساحات ان هو يبدع ويفكر ويصنع الافكار. بعض النصائح الزبدوية: غلس على نفسك قوي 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 وانت عايز تحقق حاجة، لان ببساطة لو ما غلستش على نفسك كل حاجة هتغلس عليك. ومهم جدا انك تربط الحاجة اللي انت عايز تحققها بحاجة انت محتاجها. اربطها بعائد مادي، ان الموضوع ده لو عملته هيحسن من دخلي، هيجيب لي فلوس، مش عيب. اربطها بان هيحصل حاجة هتبسطك، ان انا والله لو حققت الموضوع ده هنبسط في حاجة معينة، هقدر احقق حاجة انا نفسي فيها. كل ده هيعلي الدوبامين، اللي هو بالمناسبة مش هرمون السعادة، هو اكتر هو هرمون التحفيز. انا بيطلع عندي الهرمون ده وبحس بالطاقة لما اعرف اللي هعمله ده وهيتنفذ هيبقى ليه مردود هيبسطني ويسعدني. ده بنعمله طبعا واحنا رايحين ناكل، لان احنا بنبقى عارفين بعد ما بندفع يعني بقنا هينبسط والكرش هينبسط وكله هيبقى تمام. ده حاجة سريعة، عشان كده الأكل هو أكتر حاجة في الدنيا ماشية، وأكتر حاجة ما بتخسرش يعني بصراحة، وأكتر حاجة ما بنبطلش نعملها. فعلشان كده بناكل، بنحس إن السعادة بتجيلنا على طول، هوب التحفيز بيطلع. لكن لو عايز بقى تحقق الحاجات التانية اللي هي شايفها صعبة وتقيلة عليك، اربطها دايما بحاجة تبسطك. اربطها ان هيجيلك فلوس، اربطها ان مش هيبقى عليك مديونيات، اربطها بانك هتبقى مبسوط، هتحسن من دخلك الاجتماعي، مش عيب تماما. اربطها بحاجات مادية، بحاجات معنوية تقدر بيها تحقق اللي انت عايزه. اتمنى يكون الموضوع ده كان مفيد ليكو. اول حلقة عجبتكو، وان انا اعمل اول حلقة من الزبدة ده كان محتاج ان انا افضي اوبن لوبس كتيرة، وان انا ابدأ وان ما اسوفش، ونبتدي مع بعض نتشارك خبراتنا، نشوف الحاجات اللي محتاجين نعرفها ونفيد بعض كلنا. لو عجبك المحتوى ده، في عندنا محتوى تاني كمان اسمه ما ينفعش ما تعرفش، وده هنقدم فيه كورسات كاملة وكورسات صغيرة هتفيد كل الناس في الرحلة المهنية. ان شاء الله اقدر افيدكم بالخبرة اللي موجودة عندي، وتفيدوني برضو بطلباتكم وخبراتكم. الزبدة وما ينفعش ما تعرفش هيبقوا موجودين على القناة هنا بشكل أسبوعي إن شاء الله، عشان نستفيد مع بعض وتفيدوني. وطبعا ذمكم يعني محتاجوا أكتر من المدح. شكرا ليكم، وإن شاء الله استنونا في الحلقة التانية من الزبدة. استنوا رايحين فين؟ فاكرين الموقف اللي قلناه في الأول بعد ما عرفنا الكتاب بتاع GTT بتاع ديفيد ألين وناقشنا الخطوات اللي فيه؟ قولوا لنا هتعملوا إيه في الموقف بتاع الرحلة والإيميل اللي جاء والرسالة من صديقك. اكتبوا لنا تحت هتعملوا إيه، وتعالوا نتناقش فيها مع بعض. مع السلامة.